اوف، والله مليت. 24 ساعة طبخ وغسل مواعين وكوي. يعني شلون ما اقرا، ما اراسل صديقاتي؟ شلون هاي العيشة؟ شلون؟ كافي، ايش قاعد تحكي؟ وش ايش قد؟ عندنا غوصين، يلا اكو بلا حكي. يلا. يعني فوق. ما عاجبك النوم، ايش؟ يلا. اي، ما عاجبك. اكوي، والبنطلون لا تنسينا الازرق، يلا بسرعه. يلبس بنطلون ازرق وقميص ازرق، ايش تطلع؟ قلم جاف؟ لا، انه هاي غبيه، معجبه بي، عاجبها بي، ما ادري. كذابه. ما يصدق، حقك. صدق والله، بداتي معجبه بيه من يعني؟ ما اقول. فتوى فتوى. ما اقول، لا تتوسل، صديقته وياي. من هي؟ بالمدرسة. من هي؟ ها، شو اسمها؟ شو اسمها؟ ما عليك انت. ليش؟ ما اقول لك. الله، شو حكيت بعد؟ شو حكيت؟ حكت عليك و24 ساعة خابصتني بيك، يا حظي. الله الله. تقول عليك حلو و cute. ايش اسمها؟ شو اسمها؟ ما كيف باسمها؟ لا لا، فدوى فدوى، الله لا، ما عليك. أدري. الله عليك، الله عليك، الله عليك. اسمها سارة. الله، على اسم، على اسم، على اسم، شلون يخبل يا تجي بالخط. اي، ما يتمر عليه الصبح. مر بعد حكيت غير شيء غير هذا؟ الا ذن اللي حكيتهن. يلا هسه هذا اخر قميص. اي، اخر قميص، بعد راح تكنكين، راح تكنكين وتقعدين من قلبك، اختي حبيبتي. خابصتنا رقمه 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 رقمه. تريد رقمي؟ إي. ايش يا اخوك، شو ما تعطين هالرقم؟ ليش؟ ليش ما تسوين هذا المعروف؟ ليش؟ وين هو؟ انت على حالاتك تطي. ليه؟ يخالف. إيه، هاي اخر قميص هذا، خلاص بعد ما عندي، راح تقعدين تكنكين. كملت هسه؟ يلا، هذا خلاص، هذا بعد ما عندك، خلاص. ويه. خاف تزعل، انا اقول لك. لا لا، قولي، اكو شيء غير هذا الحكي؟ ايش قال؟ لا، خاف تزعل. إيه، ليش؟ ايش قال؟ الحكي هذا. إيه؟ كذوب. شنو؟ كذوب. شنو كذي؟ اوه شنو؟ والله ما كذبين علي ولك، كذبين علي ولك، صار لي ساعة اكوي اني هبت انا على.